اوف يا ربي، شنو هالضوجه؟ لا الفيس براسه خير ولا التلفزيون. اي مبروك، بس مسلسلات تركيا 24 ساعة. خل اروح اغني احسن شيء. نحن شو عم نعمل هون؟ شو اللعبة اللي عم تلعبها علينا؟ ضوجة هالكلمة منها ظل نعاني، حد ما نبقى ضايجين. فهموني يا اخواني، حياتنا كلها ضوجة وما يساعدني يا ربي. نسيني كلمة ضايج وشيلها من دربي. الشعب العراقي كله يعاني من هذه الضوجة، شاب مريح حجي حتى الطفل بالقماط، الكل يصيح انا ضايج من هالدنيا العوجة. راح ادلع هالكلمة والبسها رباط وقاط. كلنا ضايجين وعلى الفيسبوك قاعدين 24 ساعة وعلى اللايكات احنا صافين، ماكو شغل وعمل مقضينها اكل ونوم، والفيس ما ننساه لان من عنداني مهموم. لايكات 24 ساعة باقيين يجدون، لو توصل الالاف ماكو قناعة ما يملون. كل ساعة اضغط like وقول سبحان ربك، واذا لم تضغط like ان شاء الله يحترق حاسوبك. كافي بطلوا هاي افلامكم الهندية، روحوا شوفوا احسن شيء مسلسلات تركية. مثل اهلي خبلوني من الصبح لحد الليل، على مر الزمان يتمشون فاطمة وإزيل. مقابلين تلفزيون حد ما تعمل عيون، قضين حياتهم بس على المسلسلات ماعون. وين اروح ما اطول وجه الضوجة قدامي، طلعت برا غير جو من بارد جيمة كلامي، خذت فرة وحاولت انسى.